وعي أدار واسترجع شبابه، ووقف بالشمس تتنشف ثيابه، ونفخ عالثلج فل من الروادي ودعس بالمرج خضر وعشاب. وعي أدار واسترجع شبابه، ووقف بالشمس تينشف ثيابه، ونفخ عالثلج فل من الروابي ودعس بالمرج خضر وعشابه. ولو أدار في رابط أراضي جمعنا بحيث بالعمر وعذابه، أنا الحفلات عم بتدق بابي وهو الصيف عم بيدق بابي. بس اليوم حفلات الخطابي رح يخلوا الزجل يطوي كتابه، لأنه للأسف صرنا بغاب الفقر عن عاجها فيلة ديامه، وسياستنا بهالجو الضبابي ما خلت شبكة فضت جيابه، وتركنا وسافر الجيل الشبابي وبكي لبنان دمع بابي. وسياستنا بهالجو الضبابي ما خلت شك تفضت جيابه، وتركنا وسافر الجيل الشبابي وبكي لبنان دمع لغيابه. وسفرات دولتنا المهابة إن ما قدروا شبع لبنان جابوا، لا تخافوا لأنه يا أصحابي سفارات السجن عكل دولة إذا بتروح بترجع شباب. أوف أوف أنا الشاعر ما تبدل مساره، وكتر ما تعبت عالشعر وحواره، اندرى طحين السنين على كتافي وعلي سوالفي نفض غبار. أنا الشاعر ما تبدل مساره، كتر ما تعبت عالشعر وحواره، اندرى طحين السنين على كتافي وعلي سوالفي نفض غباره. وقت ما كان غيري يضل غافي وعليه مسكر شبابيك داره، كنت عم دق بحروف السقافي تعقد برقبة الحلوين صار. وبعصري قالت إقلام الصحافي الزجل لو قد ما يكبر كباره، الشعب ما بينتدبهم للخلاف إذا بوجه الزغيبي ما تباروا. وقبل ما الآخ تسكت عاشفافي، وقبل ما بيدري تفطر غماره، بدي خزن حبوب القوافي بكتب تتزقم الأجيال بعدي مثل ما الطير بي. التاني، وعدرب الصلب ماشي بهالليالي، لا بعرف وين اخدني المقدر، ولا بعرف من سنيني شو بقالي. اتهمني البعض اني فتحت متجر بشعري وصرت شاعر راس مالي، وانا بالعكس مالي غير مصدر، وعايش قد وضعي وقد حالي. باخد قلب من حقي المقدر تأمن بالشرف لقمة عيالي، وتما اطلب وظيفة وروح اسهر شهر عدراج اصحاب المعالي. باخد قلب من حقي المقدر تأمن بالشرف لقمة عيالي، وتما اطلب واشحد وظيفة وروح اسهر شهر عدراج اصحاب المعالي. ولاني من الإيل والآل أكبر، ولأنها معصلة دم النبالي، حملت رسالتي وبكل مهجر حفظت كرامتي وضحيت مالي. وبحفلات التبارج مع أكثر ما جمعوا جيوش أصحاب الجلال. أنا وبلاقي كلمة عهد بيخسر أنا الربح وأنا صك الكفالي. أنا مسحت الضعف عن كل منبر مثل ما بعرف الذبح الجهالي، وهجومي كان عالشعار أخطر من هجوم المقصع للجوالي. أنا محيت الضعف عن كل منبر مثل ما المعرفة بتمحي الجهالي، وهجومي كان عالشعار أخطر من هجوم المقصع للدوالي. وبعد مطبوح أول جيل ختيار اسأل المنبر بيقول بصوت عالي: انتهوا بعد الصغيبي خط أحمر، إذا بيدعس عبحث الدرب مرة البحث بيصير يحكي ارتجال. ونحن يا راهبات بقلب صافي، مشينا معكن الدعم الثقافي، انتو رسل للعلم ونجاح، ونحنا رسل أوزان الأوافي. ورعاية ليلنا لشفق صباحه بعد ما كرمتنا بجهد كافي، رجع زغلول طيلع جناحه ورجع يمضي الزغيبي على الخلاف. يا ابو الياس العمر جرد سلاحه، ولا تزعل من حقيقة اعترافي. الشعراء الواكبوا جيلك ارتاحوا، وانت تعبت يعطيك العافية. يا ابو الياس العمر جرد سلاحه، لا تزعل من حقيقة اعترافي. الشعراء الواكبوا جيلك ارتاحوا، وانت تعبت يعطيك العوافي. قلت 50 سنة مرقوا وراحوا، وإذا بالطول هالقد المسافة بده يضل. عن الجوين. يا ما ناس قالوا بيدر شعر ما بتنقص غلاله، وقت ادوار عن جوقي تخلى، جبت عاكرستو ابنه بداله. عن الجواي يا ما ناس قالوا بيدر شعر ما بتنقص غلاله، وقت ادوار عن جوقي تخلى، جبت عاكرستو ابنه بداله. وزيد بجوقة الزغلول خلى ابنه مطرحه يكفي مجاله. وزيد بجوقة الزغلول خلى ابنه مطرحه يكفي مجاله. ابن اختي تجاه الناس كلها بخاله على المنابر شاله. وقت معمان على المنبر تعلى، وطلع سميح ابن اختي قداله. سمعت الناس بيقولوا ان شاء الله عماد شعيب يطلع بالنبي وسميح خليل يطلع. على المنبر تعلى، وطلع سميح ابن اختي قداله. سمعت الناس.